انا كنت هسه باعوا بالمحل، وكان يجيني هذا الطير، ما عرفته شنو هو. باعوا يجي منه، طب من الباب، بس ما ادري راح اوكله چبيس، والله ما ادري، خبلني. طنيا. ها؟ طنيا طنيا. والله تريد تاخذه عمو، خاف يموت حتى ما يروح لك. شوف شنو من طير هذا وشو اكله، والله خبلني. باعوا الدورة، باع اليف، والله حلو. شوف جاني منا من الباب وكان يطب بالمحل. باع شلون صعد فوق ظهر، هاي فوق هاي. باع شلون صعد، صار بيوم، والله حلو. شباب، اكتبوا لي بالتعليقات شو اكله، چبيس شو اكله، والله خبلني هذا. ماشي حبايب، اعطيه حنطه لو اعطيه تمر؟ والله جبنا تمر، جبنا تمر، جيب لي تمر، جيب لي ذاك التمر، خلنا اوكله تمر. شو اكله؟ اوي، باع باع باع، طار طار، بس هو اليف.